إذا أحبتنا المستمعين، خلي نبدي بالسيد علاء العذاري. خلي نسمع أول مرة تقديم عزاء بصوت الحلو هو وملا وليد، بعدين نتحدث عن الخدمة إن شاء الله في مدينتنا الحبيبة. خلينا نسمع من السيد. من شبة النار ودوات، من شبة النار من قبته. أحسنت. هبت جميع الشيعة ونادته عليه على الهادي. هاي المآتم شاهدة للهايد يحييها من مصيبتك الحد قبتك. هاي المآتم والله نحييها نحييها نحييها، ندفع بالضريبة اليوم والآخر نفس. أحسنت. ندفع لأن حبكم فرضها اليوم في الفرض الصلاة نركع. أحسنت. لأن حبكم فرض هاليوم والله مثل الفرض الصلاة نركع. صلى على محمد وآل محمد.